ما نريد توصيلك إياه يا أخي الفاشل، قصدي يا أخي السائل، لأن للسؤال نظام، ودايما أنا أجي أغلط أنسى، فأنا آسف جدا. هذا المقياس المسمى بمثلث نواة الذرة، نواة المجرة الكونية إلى أن تعي أين لواقح الرياح، يشكل لنا كما ذكرنا من قبل مقياس من خلاله تعي ما هي الميكنة الكونية وكيف، ما هي الميكنة الحركية وكيف، ما هي الميكنة الرياضية وكيف، ما هي الميكنة القائمة على ما يسمى قانون الأحرف والأرقام اللي به قانون الميكنة الكونية المجسمة ميكانيكيا وقانونيا. ميكانيكيا المسميات نواة العشار وعليها 19، وميكانيكيا تعمل في صمت لأنها تعمل بما يسمى الدفع الذاتي، لأنه مقياس من لا مقياس له. فيفقد هذا المقياس يا عم هلال، ترى من خلال هذا المقياس قانون الميكنة الكونية، نواتها قائمة على زوجين، أحرف وأرقام، أحرف حركية وأرقام حركية. أحرف تعمل على مسميات أي اسم الشيء، وأرقام كما ذكرنا للمعادلة. فهذا القانون اللي يشكل لنا مقياس كوني قائم على ما يسمى قانون الأحرف والأرقام بمقياس مثلث نواة الذرة، يريك الميكنة الكونية من خلال قانون الميكنة الكونية القائمة على ما يسمى مثلث نواة الذرة، لواقح الرياح، نواة المجرة الكونية. ينجب أيضا قانون، لأنه قانون يجوب ويأتي ويجيب من الجب قوانين، ولكن أين نواة القانون اللي من خلاله يأتي قواعد التشغيل المحركة لهذه الأحرف والأرقام؟ هنا يكمن اللغز، وبناء عليه نرى من خلال هذا المقياس اللي يشكل قانون قاعدة ثابتة قائمة على قانون ما يسمى الطاقة الثابتة آدم زائد ثبات الطاقة حواء يساوي حركة دائمة ودائبة أي متجددة شعوب وقبائل. هذا هو غرس الله كما غرس لنا الدكة الواحدة بمقياس برهة عين أسرع من برق البصر، أي من خلال ما يكمن في النفس قبل أن أتم دكة واحدة. وبناء على هذه الدكة نرى لها معارك ومقاييس، لأنها للدكاكين من بعد أي المستخلفين. ولكن هناك فرق كما ذكرنا بين الخالق والمخلوق، بما أنك مستخلف أي خليفة، خليفة لله ذاته، كأنك هو. عندما تقرأ القرآن وتعي هناك فرق بين الخالق والمخلوق، ولكن ترى في ذات شخص سعادتك الكريم كملك اصطفاه وسجد لك من خلال العلم لا من خلال المادة. نعي ماذا نقول وإلى أي وكان. خلي ابنك يفرح بالعيد الأصغر الدال على العيد الأكبر. تقوى الله في الأمة لا تخيف الأمة من الموت إلى أن تأي أننا أموات بمقياس
60 70 فوق ال70، وبعد ذلك ساعة أو بعض ساعة، أو صبرك الله وبشر الصابرين يوما أو بعض يوم. فهذا هو المقياس. إن كنت لا تعلم يا أخي السائل، إلى أن نعي مادة السائل منها كل شيء حي المترتقة بمقياس الوهن، وتكون لنا أعظم الملائكة المياه مقياس. فنرى من خلال هذا القانون القائم على الأحرف والأرقام بمقياس مثلث نواة الذرة، نجد أنه ينجب قانون الميكنة البشرية: الطاقة الثابتة آدم زائد ثبات الطاقة حواء يساوي حركة دائمة شعوب وقبائل. يبقى ده قانون ميكنة بشرية. يلي قانون الميكنة الكونية القائمة على ما يسمى مثلث نواة الذرة: لواقح الرياح، نواة المجرة الكونية. هنا المفروض إني ما أتكلمش تاني، ولكن عندما أرى ملائكة لا تريد ولا تقوى على الكلام فتأتي وتقول ترجم، نريد مترجم. طب قل ماذا تريد أن تترجم؟ يقول لك لا أدري لا أدري. طب فيما تسأل؟ يقول لك ها يا عم أنا اسمي هلال، ها هلال أنا اسمي هلال، إيه أنت عاوز إيه؟ يقول لك ترجمني. حاضر يا سيدي، سأترجمك من خلال ما أراه من كاريزمة سعادتك، من أبعادها وارتقائها ومكانتها وميلادها واسمها القائم على ما يسمى نعلمك بما تريد، ولكن إلى أن تعي ما تريد سننبئك بما نراه من خلال هذه الكاريزما الغير قادرة على النطق، ولكن تريد أن تترجم دون أن تتكلم كلام يريحها. حينئذ تعي أنك ترجمت هذه الآية خير ترجمة، هدتها إلى الصراط المستقيم إلى أن يكتمل قرآنها، وتكون بعد ذلك قادرة على قراءة القرآن بالمتشابهات. ترى النواة القرآن وتري متشابهاتها كذا وكذا وكذا وكذا، لأن كل نواة لها ماء، لأنها نواة الماء والنواة واحد ومائة الواحد. حتى نعي لمن الوحدانية والكيفية، لأنك خليفة له من خلال هذا المقياس الذي لا يضل ولا يضل. قبل أن تأتي الأنبياء كان هذا المقياس. عندما أتى الأنبياء نرى في التلفاز تقول لك نؤمن إنه فيلسوف، كفاية إنه أنبانا إنه خير فيلسوف، وتقول لك أصله وإنه أنا أفضل خبير يكفي إن ده ما هو مرسل وكل مرسلين، ومنبئ هينبئك بكيفية الحروب وكيفية الفلسفة اللغوية، مكيس فاطن لأنه خير نبي ينبئ. أعطانا بداية اللانهاية. يا أخي تقوى الله في من تستضيفه في برنامجك، بلاش أسمي علشان عيب. ما حضرش في الكواليس ما شمنا ريحته عبر لوائح الرياح المباشرة. نجيب من يأتي إيه بتقول نؤمن بأنه فيلسوف لكن مش نبي ولا رسول. طب إذا كان الدود ده نبي ورسول، وكل ما خلق من خلال المتشابهات اللي ذكرت في القرآن، وما هم إلا أمم أمثالكم وما أنتم إلا أمم أمثالهم، ويا أخي أنت فين؟ ما أنت من نفس المادة تحلب بشر متجسم متفلوز بفيروس انفلونزا الجهل المضر.
فعندما تقرأ القرآن كأنك تراه، إن لم تراه هنا فله هناك أبعاد وضعت هنا بمقياس ذرة وهناك بمقياس 99 إلى أن انتهى الماء والاختراق. فاسعد بهذا المقياس حتى تري وما تعلم اسم بلدك. ده أنا زعلان منك، أنا زعلان، أنا زعلانة بس قوي قوي، أنا زعلان جدا. عارف ليه؟ إن أنا هكلم وادي القطط، وادي الهررة عليه الصلاة والسلام، سيدنا أبي هريرة، ما كلهم أولياء كأننا هم. إذا كان إحنا خليفة الله، تيجي تقول له أنا خليفة النبي فلان، إيه أنت البم أنت الفم أنت الحم أنت اللم، ما قل، لأن كل من أتى أرسله الله. من أول مثلث نواة الذرة لوقح الرياح وما به من لوقح لا تعلم عن مقياسها شيء إلا شيء ناقص أشياء، لأن شيئك غير كامل غير منتصب. ألفيتك كده لسه ما شفتهاش ألف تبقى صراط مستقيم. تحمل أربعة: عقل، نجم جمع نجوم. اتفضل. كل سنة وانت طيب. تقول لي مش عارف ايه يا وادي الجهل المضجع. تعرف أنا زعلان من إيه يا أخي بس؟ طبعا الزعل دلوقتي كان قبل انقطاع الكهرباء وبعد أن توصلت الكهرباء، فأنا كنت زعلان خالص. دلوقتي زعلان جدا. يبقى خالص قبل ما تنقطع الكهرباء وجدا بعد أن وصلت الكهرباء. ما نخليها سرمدة علشان نعرف نشوف شغلنا. نحن لدينا مقياس نعي كيفية إنارة السرمدة بالدفع الذاتي، ولكن هل أنت يا أكيل الفاصوليا يعني مش عايز تاكل لوبيا مرة ولا بسلة بازيليا؟ طب ما انت عندما أريك قانون كوني يعلمك بما ستفعل وتقنص، يبقى أنت مش تمام. يبقى أنت مش تمام خالص، لأنها هل عندما انقطعت الكهرباء توقف الزمن؟ القائم على تاريخ يشهد على عملنا الأسود؟ لأنه تاريخ سيف، معراك ومدراك. وإدارة الأرض هل توقفت عندما انقطعت الكهرباء؟ لا تتوقف، ديمومة دائمة دالة وليست بضالة، وإلا كانت دخلت على ظلال، طلعت كده من جنبه دخلت على ظلال. تقوى الله في جنبك الأيسر، تقوى الله. فعندما أعلمك بمقياس يكون لك كرسيك بداية الترقية تغشي ثيابك، سأعلمك ما يقرأه عليك هذا الكرسي من خلال تلفاز ب3 ساغ يعوه الأمم كافة، وبناء عليه ظهر وزير المياه، لأن لديه خطة لتحريك هذه المياه. امتلك قانون المثلث
الكوني التي أنجب ظل يدكر به النهر تجري به الأنهار، يدكر به النيل المنيل بنيلة تجري به النيلة، مصيبة تقيلة. يا أخي تقوى الله بهذا القانون تدكر بحر تجري له أبخر، أي به أبخر. ولكن كيف؟ الكيفية نلقيها على سعادتك من خلال قانون الحركة الكونية، أي قانون التشغيل لهذه الحركة. يبقى رأيناك إياه في الأفق المبين، وما انقطعش ولا وقف، لا انقطع الزمن ولا وقفت الحركة، الزمن أي الذات، والحركة القائمة على 4 أيام: يوم الأرض ويوم القمر ويوم الشمس ويوم النجم جمع نجوم. مقياس كله يعمل إلا نحن، تنقطع الكهرباء. طب ما ناخد الزمن مقياس ونعي كيفية تحريكه بقانون الميكنة الكونية. عاصي ليه؟ أبعت لك شخص يعلمك بأن لديه آلة تخلي رئيس أي وزير المياه رجل تخطى الحجاب الحاجز لهذا الكرسي ويرتقي بالأعلى، لأنه سيأتي بجديد بما يؤدي لمن خلفه يرث محله من خلال العلم وليس من خلال الفيلم. لأن وجد مقياس لمن لا مقياس له، وبعد ذلك وبشر الصبر. فعندما يأتيك مقياس يقول لك معي قانون تدكير النهر تجري به الأنهار، تدكير النيل تجري به النيل المنيلة بنيلة، وكل شيء يجري فللجميع كافة، لا يختص بالمسلمة ولا اليهودية ولا المسيحية، بل الكافر قبلهم، لأنه من أنجبه هذا المثلث من الوساخة اللي احنا فيها أنجبت هذا الضال، لأنه ابن حرام ببساطة، أكل حرام، وبناء عليه لا يقتنع بمقياس الحق المبين اللي يشكل لنا سحر العلم إن لم يسحرك العلم ومقاييسه البحتة اللي فيها معنى الإدراك بالزمن من خلال الحواس القائمة على ما تسمى الجوارح. لو وضعت ما ذكرته مقياس لكان لك خير مقياس، دليل على الديمومة اللي انت منها بتنقطع بكهرباء وماء. حينما أتيك يا وزير الصناعة أقول لك يوجد آلة بها زوجين مبدئيا بداية اللا نهاية إلى أن تفكر ماذا بعد الماء من خلال آلة تكثف المياه من 1 إلى تريار الواحد مع مراعاة تحديد النسب، وتجيب على قدك وما انتش تجيب حاجة مش بتاعتك، تجيب حاجة على قدك من خلال السؤال. مش تيجي تقول لي 1 ب3، لا أنا عندي الواحد بيبدأ ب11، أنت فاشل. علشان كده وقفت على ال3 دي في الربا، وواقف في رقم 4 حرام بصبص البعد الرباعي. ولكن نحن ندردش في عالم الفيزياء والكيمياء الكونية من خلال قانون الميكنة الكونية. مثلث نواة الذرة لواقح الرياح نواة المجرة الكونية. كيفية تشغيل هذا القانون ذكرت وله كتب. فعندما يأتيك ويقول لك يوجد آلة تنجب لك ما يسمى نهر معلق من خلال الدفعة الأولى، الحوض شبه لك وخيل لك أن الحوض هو من يجري فيه المياه، بل يوجد بعد ذلك ما يسمى طود دال عن ما يسمى حوض نهر النيل. ركز وخلي الفاصوليا على جنب، والدور مي فاصوليا. الدور مش علينا احنا، الدور عليك انت يا ابو جهل، لان من لا يعلم فبقى فاصوليا. لكن نجرب، ما احنا قلنا في باللحمه وفي بالبفتيك،
فيه نظام مقلاد للمنظومة، وهذا المقلاد لا يعمل إلا بقانون تشغيل يؤدي إلى حراك هذا المقلاد، إن كان حرف أم رقم. حرف يعطينا الألفية لأن به 1000 مؤلفة، تكونت أنت منها بهذه الألفية إلى أن انتهى الشعر الأسود مقياس يوم 50,000، لأنك المعارك إلى أن تعي وترى، وبعد ذلك الشعر الأبيض اللي يوم الله 100,000، وأعطانا مقياسه سيدنا أبو بكر عليه الصلاة والسلام من خلال الملك اللي بكى في هذه الدنيا وفي الجنة، ولا يعي أين الجنة والجنة. ويقول ما لك بالقرآن؟ امال انت مخلوق؟ ما انا بقول لك انت استفزتني بهذا الكلام. كل منا له الحق أن يتكلم في الدين ولا حرج، لا حرج في العلم، لا حرج في الدين، لا حرج في طب النساء. وبناء على لا حرج لابد أن نصيب ونخيب لأننا بشر، ولكن نأخذ ما أصابنا الله به بخير ونترك ما به من شر، لأن كلاهما مقياس واحد، ولكن هذا ضال وهذا دال. هناك فرق بين الزوجين ضال ودال. حتى تعي قانون الأحرف والأرقام ماذا ينجب لك بمقياس مثلث نواة الذرة لوقح الرياح، أي مثلث نواة الذرة التي يجوب في لواقح الرياح، وبناء عليه مقياسه المثلث ب11. يبقى عندما نوضع مثال على هذا المقياس نضع آلة نواة العشار اللي بتعمل بالدفع الذاتي وتنجب لنا زوجين ماء تكثف بمقياس واحد مؤدي إلى تريار الواحد، وما تلاقي حلة تاخد فيها ابتداء من 3 زي ما وصلت اللي انت مش عارف تصرفه، بتدور على غيره بيخبهم قاعد تجري قدامه، وبتدور على غيره وانت مش عارف تتعامل مع الاولاني، جاي تجري على الثاني. حتى يا راجل تقوى الله، ده انت جراب الاولاني يعرفك ازاي تتعامل بالثاني، فانت عديت الاولاني ازاي؟ انت لسه مقابلني دلوقتي اهو بتجري منه عفريت ما انتش عارف تصرفه. يلا يلا اتجعزت اما شفت هوب التكاثر، الهاكم التكاثر، اجري يا جدع، اوعى يا جدع. يا اخي تقوى الله باوهن ما يكون تتفاعل مع المفاعلات، ولكن كيف من خلال ما ألقي وما ألقيته إلى أن تعي ماذا أقول يا أخي الفاضل. ولك العذر، ولكني أوضح لك بأوهن الأسباب اللي من خلالها تعي لو مقياس واحد يكون لك مقياس، إن كان مصطباوي ولا فني ولا علمي. فعندما أريك قانون ينجب آلة تحمل زوجين ماء وكهرباء، تكثف المياه وزيادة ومساهمة في طاقة الكهرباء، يبقى وجدنا زوجين نهر معلق من حوض النيل، وإن لم يكن ويجزي هذا المثلث المسمى بظل مدكر للنيل يجري رضا أم أبى من خلال العلم اللي وضعه لنا الله من خلال هذا المقياس القائم على الأحرف والأرقام، ومقياس مثلث نواة الذرة كقانون فاتح حارق خارق، وليس بخارق حارق، لا حارق خارق. أنا مش زيك بقى خارق حارق ما تفوش الا بعدين، لا ده انا بنبهك وعقلك واقول لك ما تبيعش الاخره بالدنيا القائمه على وهن متجدد ويكون لنا خيط العين كبوت مقياس. فقانون الميكنه الكونيه يريك كيفيه التعامل مع المقياس كمثلث من خلال قانون التشغيل. قانون التشغيل يكمن في ما يسمى نواة العشار، سنأتي منها بلوح محفوظ
لأن كل ريشة تشكل لوح، ولكن هذا اللوح الخشبي عندما نعيه نرى أنه مثلث سنجسده من خلال 3 أمتار عرض وارتفاع 10 أمتار. يبقى 3 عرض في 10 ارتفاع يساوي 30. 3 مثلث، والصفر نواة الذرة التي أنجبت هذه ال3 إلى أن نعي أما بعد. يبقى مثلث نواة الذرة، لوح يشكل مقياسه مثلث نواة الذرة، 3 عرض في 10 ارتفاع يساوي 30 مكعب. عندما تلقي بهذا اللوح المحفوظ بكل الطرق والأوضاع القانونية واللا قانونية وشوف اوعى شوف احذر تقوى الله، وعي ما تسمع، لأنك إن لم تعي فسنحاسب جميعا. فهذا القانون مقياسه أي مفتاحه مثلث نواة الذرة، نجوب من خلاله عبر لواقح الرياح ما يكمن في نفس سعادتك من قبل والآن ومن بعد، لأن به علم القبل وعلم البعد. وأنا ذكرت تقوم تقول لي مش عارف إذا كان أنت خليفة لرب العرش العظيم، بعد ذلك كأنك هو من خلال إما قابل سعادتك ألاقيك تتميز بالاحترام والرقي الأخلاقي، حينما أراك تتميز بالرقي العلمي، حينما لأن ما فيش علم دون أدب وأخلاق قائمة على التواضع، سمات الرقي. هذا هو المقياس. فسنضع آية نواة العشار منها لوح بعرض 3 ارتفاع 10 ب30 متر مكعب مياه، سنضعهم في هذا النهر أو في هذا البحر أو في هذا النيل. نيل النون نواة منها كل شيء حي، الياء أول الأزواج وما أنتم لها بخازنين، ولكن وضع 1% مقياس إلى أن تتكاثر البشرية. بعد ذلك تفكر كيفية تكثف هذه الوحدانية اللي ليس لها مئوية، الوحدانية القائمة على 9.9 لأنه هكذا الآن كمحرك كوني معطل من خلال معادلاته النسبية والكونية. فعندما أعطيك قانون كوني لابد أن أجسد لك منه لوح حتى تعي كيف تعمل آلة نواة العشار المسماه بظل يذكر نهر تجري به الأنهار له. هذا اللوح عندما تضعه في أي مكان مما ذكرت النيل يشكل دائرة مغلقة تنتهي بخلفك ظهرك. عندما تضع هذا اللوح خلفه مش 30 بقى مكعب، ده رقم 1 بعد متر واقطع يبقى ده 30 متر مكعب. بنأتي بقى ب30 مثلث أي 30 لوح بشري أي إنسان بشري أي مثلث بشري خلف هذا اللوح، يدينا هذا اللوح يشكل مثلث نواة الذرة 3 في 10 ب30، ال3 مثلث والصفر نواة الذرة، ده لوح مثلث نواة الذرة ادالك 10 ارتفاع في 5 في 3 عرض، وده مقياس وحسب تحديد النسب من الذرة حتى المجرة الكونية. نحن في الوسطية نلعب